لا تزعل جابر وطمن بالك، أنا رح أستناك، رح أستناك كل العمر، بعدين إلا ما يجي يوم تطلع فيه ورح تلاقيني قدامك. سامحيني يا عفاف، سامحيني، أنا كنت عنيد وما فكرت غير بحالي. كيف عبير؟ ليه ما جبتيها معك؟ عفاف قلبي لطف، بدي اشوفها. ما حبيت تشوفك وانت بهالحالة. جاء عبالي تضل بنظرها النسر اللي طاير بالسما. النسر تحطم جناحاته وبعمره ما بقى يقدر يطير. خلص خلص، المرة الجاية رح اجيبها اكيد. ما بقى في زيارة تانية. عفاف ديري بالك على عبير، قولي لجابر مات، خلي صورتي حلوة بعيونها، وانت لا بقى تيجي لهون، انسيني انسيني وشوفي حياتك، ما في لزوم تستنيني، الحياة ما بتتحمل انتظار. لا، أنا رح أستناك ورح نضل سوا. اسمعيني للآخر عفاف، أنا حياتي وقفت هون وأنت لساتك صبية والحياة قدامك طويلة، لا ترتبطي فيني. أنا بعرف اللي خبت لي الحياة، طلع من هون ما في إلي، وإذا طلعت مو قبل 20 سنة. عفاف نحن تربينا سوا وعشنا سوا أحلى سنين عمرنا، وكنت معاكي من أسعد الناس. نحن رح نضل سوا. عفاف أنت طالقة طالقة طالقة. لا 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 تقولها جابر، الله يخليك. رح توصلك ورقتك بعد كم يوم، مشان الله سامحيني. عمي دير بالك على عبير، أنا تركت أمان برقبتك. ها ذبحتني يا جابر، ذبحتني مرتين. ندم رماني مثل ما بيرمي المحرمة الوسخة، يضيع عن كل دمعة نزلتها من عيني مشانه، يضيع عن الأيام اللي قضيناها سوا. ما دام خاين ليش عم تبكي عليه؟ تعهدنا انه نقضي الحياة كلها سوا. أنا كنت ناوي أعيش معه على الحلوة والمرة، بس تخلى عني، طلقني الخاين. اسكتي لكان، ما دام في كل الصفات انسيه، احسبيه ما كان. رح انساه، ما بقى افكر فيه، وبس تخلص العدة رح اتجوز اول واحد بيتقدم لي. اعملي يلي بدك اياه، حاجة تنقي، وجعتي لي راسي. مرحبا عفاف. اهلين انور، فوت. كيفك؟ مرحبا عمو، تعي لعندي حبيبي. يا عيني يا روحي، ليكي شو جبت لك؟ تفضلي. شبك عفاف؟ ليش زعلانة؟ جابر طلقني. شو هالحكي؟ عظيم، كثير منيح. عظيم لأنه طلقني؟ كان قصدي اقول انه هذا عمل بطولي. جابر طلع بطل وشام، ما رضي يحكم عليك مؤبد مثل ما له محكوم. يا عفاف انت لازم تعيشي ايامك، انت لساتك صغيرة وحلوه ولسه المستقبل قدامك. انا ما اكون محله بعمل نفس الشيء. كل الرجال مثل بعض، كلكم مثل بعض، ما بتسدوا تلاقوا حجه لحتى تخلصوا منا. بالعكس، في رجال ما عم يلاقوا حجه ليوصلوا لكم. يا عفاف جابر ما غلط، بالعكس جابر كان بطل وشهم ورحيم، رحمك ورحم الصغيرة اللي بدها تعيش بلا أب لو ضليتي على ذمته. عفاف هالبنت بدها أب يحميها ويرعاها. أبوها الأصلي رماها، قال ما بده إياها. اللي ما بدي أشوفها خبريها إني متت. كبير جابر كبير، وكل ما له عم يكبر بعيني أكثر وأكثر. ضحى بكل شيء بملكه مشانك، مشان الطفلة الصغيرة ومشاني. مشانك؟ اي نعم. رح اقول لك، لما حاولت ساعده يهرب قال لي لا توقع معي يا انور، روح. انا في دين برقبتي لجابر ولازم اوفيها. عفاف، هالطفلة بحاجة لأب، وبيساعدني إني أكون بدل أبوها، إذا أنت بتوافقي طبعاً. شو قصدك؟ بتخليني أسعد إنسان بالدنيا إذا بتوافقي تتزوجيني. مستعد أعمل المستحيل لأسعدك وأسعد الصغيرة. شو هالحكي؟ أنت عم تحكي جد؟ أنا بعمري ما كنت جدي مثل هلا. أنت؟ أنا كل عمري ما فكرت إنه أكون إلك. ولا أنا بعمري ما توقعت إنه حلمي يوصل لهون. ليش واقف هون؟ تعال شوف، تعال معي لجوا احكي لي شو صاير بالشارع. حاضر.